السلام عليكم جيش كينغ فرنسا. اليوم أقدم لكم الحلقة الثانية من قتال جوكو ضد حاكم العالم السفلي كالعادة. إذا كنت جديد في القناة فلا تنسى الاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات فضلا ولايك للمقطع لتتوصل دوما بجديد أول بأول. وأحضر معكم وجبات خفيفة لأن القصة سوف تكون حماسية. بدأت القصة تأخذ تطورا رهيبا. حاليا جوكو مستعد لإظهار ورقته الرابحة أمام هذا العدو خارق القوة، لأن جوكو ما زال غير معتاد على تحوله الجديد وقوته الهائلة وإمكانياته الكاملة، فعليه المرور عبر جميع التحولات التي يملكها سابقا ثم يصل إلى مرحلة القوة. بعد مضاعفة قوة البلو بمراحل كثيرة سوف يصل أخيرا ويظهر لنا نتائج تدريبي مهووس. ونتيجة تحول جوكو إلى تحوله الجديد بدأ يهتز الكوكب بالكامل، ثم فجأة انتقل جوكو من الغبار إلى جانب جيرين وقدم له حبة السينزو، لكن هذه الحبة لم تؤتي أكلها. فلأول مرة حبة السينزو لا تعالج الجروح بشكل كامل، ويخبر جيرين جوكو أن الشياطين عندهم كي سلبية، ولهذا فهذه الكي تتفاعل مع الكي المعروفة لدينا عند المحاربين في العوالم. هذا لا يمكن علاج جروحهم بالطرق العادية. ويطلب جيرين من جوكو التراجع. يجعل جوكو نصيحة جيرين ويبتسم، بينما ما زلنا لم نرى بعد شكل تحوله الجديد، لأنه يتحرك بسرعة عالية للغاية لدرجة أن الخصم غير قادر على تتبع مسار حركة جوكو. يقوم جوكو بتطبيق تقنية جديدة للغاية تعالج جروح جيرين البالغة فورا. وهنا المفاجأة الكبرى، يستعيد جيرين وعيه تماما وينظر ناحية العدو وناحية جوكو، لكنه غير قادر على رؤية جوكو لأنه يتحرك بسرعة رهيبة للغاية. بينما يلاحظ جيرين أن جروحه التأمت فيسأل جوكو، بينما يجيب جوكو ويتحرك بسرعة هائلة أنه قام بتفعيل تقنية من تقنيات الحكام العلاجية التي تعتبر تقنية علاج من المستوى الأول، التي لا يمكن إتقانها إلا بإتقان تقنية الحكام بشكل كامل. جوكو، كيف فعلت هذا؟ لقد رأيت مارغاريتا هي الوحيدة التي بإمكانها علاج جروح كهذه، ولكن لا يمكنها إنقاذ الأشخاص الذين قتلهم الشياطين، فرجاء لا تتهور يا جوكو. هنا يغضب حاكم العالم السفلي من تجاهل جوكو له ومن الفعل الذي قام به، ويشحن طاقة كي عملاقة للغاية ويحاول توجيهها نحو جيرين، لكنه يتفاجأ أن كرة الكي العملاقة تم تحويلها إلى الفضاء قبل أن يقوم بإطلاقها. هنا يتفاجأ من سرعة جوكو ويخبره كيف بإمكانك التحرك بهذه السرعة، يبدو أني لم أكن جادا في هذه الحركة. تفاجأ جيرين الذي لم يلاحظ ما حصل من الأساس، بينما جوكو يتحرك بسرعة عالية ويتوقف للحظة ليكلم هذا الشرير. باستخدام هذا الطور الجديد لن تكون قادرا على فعل أي شيء، ولن تكون قادرا على تتبع حركتي. أنا الآن أقوى منك بمراحل، فاستعد جيدا لملاقاة حتفك في هذا المكان. لا تغتر بنفسك، بمجرد أن كنت سريعا قليلا هذا لا يعني أنك ستهزمني. أنا حاكم العالم السفلي. يستخدم جوكو وضعية جديدة ويقوم بتسديد هجمة هوائية ناحية جيرين ويدفعه بعيدا كي لا يتضرر، بينما ينزل جوكو إلى سطح الأرض وينظر إلى العدو الذي يوجد فوقه. ما الذي تنظر إليه؟ هل تظن أنك بهذا التحول الجديد سوف تهزمني؟ ماذا في هذا؟ إذا تغير شكلك فقوتك لن تتغير. ألم تلاحظ أنك كثير الكلام؟ لن نعرف هذا حتى نجرب، فهيا هلم إلي وهاجمني. طريق حاكم العالم السفلي بسرعة رهيبة ناحية سون جوكو، ولكنه يتفاجأ أنه اختفى من مكانه. ما الذي يحصل يا ترى؟ أين ذهب جوكو؟ حتى جيري من مكانه البعيد قادر على ملاحظة المعركة، لكنه أيضا غير قادر على تتبع مسار حركة سون جوكو هذه المرة. ما نوع الخطى الرخيصة التي قمت بها؟ هيا غير نفسك أيها الجبال. جوكو فوق العدو ويضحك عليه ويسخر منه ويضيف أنه حاليا بعيد عن مستوى قوته، وأنه لن يكون قادرا على لمسه إلا إذا وصل لمستوى قوته. إذا أتطلب مني أن أكون جديا لك هذا، ولكن لا أضمن سلامتك في هذا الموقف. يبدأ حاكم العالم السفلي بشحن قوته الكاملة ويقول أنه سيستخدم 70% من قوته، وبالفعل تغير مداره الخارجي وأصبح أضخم قليلا. بينما جيرين منصدم ويحاول التدخل، ثم يطلق عليه حاكم العالم السفلي طاقة كي هائلة تعيد جيرين إلى الخلف ويتضرر من جديد، لكنه لم يتوقف عند هذا الحد. يحاول شحن طاقة كي عملاقة أخرى تشبه طاقة الدمار التي سددها فيجيتا في آخر معركة ضد توغاس، ويحاول تسديدها ناحية جيرين بأزمة أنها تمحو أي فان، لكن جوكو يحوله بركلة بسيطة إلى الفضاء الواسع. لا تشعر على التدخل في إنهاء ذلك الضعيف مرة أخرى، إنه حساب بيني وبينه. لست من يقرر إنهاء حياة جيرين في هذا الكوكب، فأنا لن أتركك تفعل هذا إن استطعت الخروج من هذا المكان حيا. يتساءل جيرين عما يتكلم عنه سون جوكو برؤيته لقوة العدو الذي أمامهم، ويطلب من جوكو التراجع للمرة الأولى، لكنه يتجاهل كلامه ويستمر بالابتسام. بينما يستشيط حاكم العالم السفلي هذه المرة غضبا على سون جوكو.
كيف تجرؤ على السخرية مني؟ وضيع مثلك عاش قبل بضع سنين، لا يحق له التكلم مع شيطان من الفئة العليا. يبدو أنك لن تفهمني في كل الحالات، إذا سوف أثبت لك بالأفعال. يتوقف غوكو فجأة عن الحركة بشكل مخيف، وفجأة يتحرك ويقوم بتسديد ضربة خلف العدو الذي لم يلاحظ تحرك غوكو من الأساس. الذي يحسن هنا؟ كيف انتقلت خلفي بحق شهير؟ هاها، دعني أخبرك أني حاليا أسرع منك بآلاف المرات، لهذا لن تكون قادرا على تتبع حركتي ببساطة. هل تخبرني أني لن أكون قادرا على تتبعك؟ كفاك هراء، أنا حاكم العالم السفلي، لا أحد أسرع مني. في هذه الأثناء يطير جيري ناحية المعركة ويطلب من غوكو أن يتركه ليساعده في هذا القتال لأنه لن يفوز بمفرده، لكن غوكو يخبر جيرين أن لا يتدخل وأنه بدأ يشتعل حماسة بالفعل، ويقول لجيرين: دعك من هذا، فأنا من سينهيه بمفردي. سون جوكو، أنت لا تعرف قوة هذا الشخص، إنه يستخدم تقنيات سحرية يمكن امتصاص طاقتك على الفور، كما أن بإمكانه استخدام الهاكاي وبإمكانه استخدام تقنيات أخرى، لهذا دعني أساعدك يا سون جوكو. يتحول جيرين فورا ويعود إلى شكله النحيف الذي يجعل منه سريعا جدا، وهي التقنية التي طورها مع مارغاريتا التي تضاعف قوته الكاملة 3 أضعاف. وهنا ينتقل جيرين خلف الشخص ويقوم بتسديد ضربة، لكن هذه المرة يتصدى لها الشخص ويخبر جيرين أنه يستخدم 70% من قوته، عكس المعركة الماضية التي كان يستخدم فيها 10% من قوته فقط. في هذه الحالة بات جيرين متعادلا مع هذا العدو، يتقاتل الاثنان إلى أن يتدخل غوكو ويوقف معركتهما بيديه فقط. هنا ينصدم الاثنين من قوة غوكو ويقوم بدفعهما، ويطلب من جيرين مجددا عدم التدخل في هذه المعركة. هنا حاكم العالم السفلي وجيرين مصدومان من تدخل غوكو الرهيب الذي أوقفهما بقوتهما الكاملة، ويتساءل جيرين كيف وصل غوكو إلى هذه القوة وما هو نوع التدريب الذي خضع له يا ترى لكي يتجاوز. هنا يتراجع سون غوكو خطوتين إلى الوراء وينظر ناحية العدو الذي يظن أنه استسلم بالتراجع إلى الوراء، لكنه لا يعلم ما سيحصل به حاليا، الذي أصبح أسرع منه قبل. ولم يلاحظ لا جيرين ولا حاكم العالم السفلي أن غوكو أصبح بالفعل خلفه، يسدد له ركلة قوية تجعله يصطدم بالأرض ويكسر بعض الجبال. كيف فعلت هذا؟ ما هو نوع الخدع الرخيصة التي تستخدمها؟ ليس من المعقول أن تتخطاني، لقد كان فارق القوة بيننا شاسعا للتو، وفوق هذا جيرين كان أقوى منك بكثير. يقوم حاكم العالم السفلي ويستشط غضبا ويقوم بشحن الكيل أقصى الحدود، ويقوم بدفع جيرين نتيجة هذا التصادم القوي الذي قام بتشكيله، ويغضب وينطلق ناحية سون غوكو بسرعة رهيبة هذه المرة، لكن عندما وصل تفاجأ بأن غوكو اختفى من مكانه. أين ذهبت أيها الجبان هذه المرة؟ هاها، أنا خلفك مباشرة، ألا تستطيع الشعور بالكي الخاصة بي؟ انتقل مباشرة العدو خلف غوكو ويجد غوكو خلفه مباشرة، ويستمرني في فعل هذا إلى أن يتعب حاكم العالم السفلي. كيف تجرؤ من السخرية مني؟ وضيع مثلك مجرد فان، كيف بحق وصلت إلى هذه القوة؟ أخبر غوكو أنه لا يفهم شيئا في القوة، بما أنه تدرب كثيرا، وهذا العدو لا يعلم شيئا لا عن تدريبه ولا عن تدريب جيرين، ولهذا سوف يخسر في هذا المكان. ينظر سون غوكو ناحية جيرين ويخبره أن يشاهد بتمعن، لأنه سينفذ حركة جديدة تعلمها مؤخرا، وأنه كان يسعى لتنفيذ هذا التجربة، ولكن حاليا إنه في موقف محرج، لهذا سوف ينفذ هذا العدو. يبدأ غوكو بشحن الكي، وفي البداية يقوم بتثبيت الحاكم بتقنية التقييد الخاصة بالحكام التي قام بتطبيقها تامورو في الماضي. وهنا الحاكم الشرير غير قادر على الحركة بتاتا، لأن سون غوكو يستخدم هذه التقنية بتحوله الجديد الفائق القوة. ما الذي فعلته لي؟ لماذا لا أستطيع التحرك؟ هنا يقوم بشحن الكي في قبضته اليمنى ويدعمها بكي الحكام الخالصة. يأخذ غوكو من كثافة الكي ويقوم بتوجيه ضربة هوائية ناحية الخصم، ولكنه يتفادى ويضحك على سون غوكو. هل تمزح معي هذا؟ لم تشكل إلا ضغط هواء بسيط، هل تظن أن هذا سيهزمني؟ قبل أن يستوعب الأمر يجد أن غوكو خلفه مجددا بسرعته القصوى، ويخبر أن الحركة الأولى كانت مجرد تمويه وعليه استعداد جيدا للحركة القادمة. يقوم بتسديد قبضة قوية ناحيته تكسر صدره بالفعل، وينطلق إلى الفضاء لأقصى نقطة من مجموعة كوكب فامبا الشمسية. ما الذي فعله سون غوكو حاليا؟ كيف جعله يطير كل هذه المسافة بقبضته فقط؟ ما الذي أفعله هنا؟ كيف وصلت إلى هذا المكان؟ كيف يعقل أنه جعلني أطير كل هذه المسافة؟ يجب علي العودة حقا وأخذ انتقامي. ينحكي العالم السفلي بسرعة خارقة، وبينما هو يطير يقوم بابتلاء الكواكب القريبة ليضيف إلى قوته الخاصة، وبهذا يزداد قوة عندما ويصل إلى سطح الكوكب بطريقة جنونية يجعل الكوكب بالكامل يهتز من قوة الصدمة. ويخبر غوكو أن يكون مستعدا، لأنه حاليا غير مكترث لأي شيء، وسيقوم بتدميره ونسفه مع هذا الكوكب بالكامل. يرد عليه غوكو غاضبا: هل أنت
أنت من قتلت عائلة الجيرين؟ هل أنت قاتل مدربي؟ لن أسمح لك بقتل مزيد من الأبرياء في هذا المكان. أنا سأعزمك هنا، لكن يمكنك الانسحاب بما أنك رأيت قوتي الكبيرة. وهنا يسدد له غوكو 3 ضربات هوائية نحو صدره يجعله هذا يفقد الوعي تماما. وهنا انتهت هذه المعركة، ويقوم سون غوكو بنقل جيرين إلى مكان مارغريتا بعد أن يسأله عن المكان لكي يتقاتلا بعد انتهاء علاج جيرين. ولكن حصل أمر صادم هذه المرة، لقد قام الخصم وأصبحت قوته أكثر من هذا، ويخبر غوكو أن كل ضرر يتلقاه يضاف إلى قوته الخاصة. لقد منعتني فقط قوتك الخاصة، لم تزدني إلا قوة. استعد لتلقي الهزيمة الآن. يبدو أن الأمر بلا فائدة. علي استخدام ورقة الرابحة الآن وإنهاؤك قبل أن يزداد الأمر سوءا. هذا غوكو تماما، ويقوم بدمج الغريزة مع هذا التحول ويصبح أكثر سرعة من ذي قبل. وهنا الخصم غير قادر على تتبع غوكو. نفس التقنية لن تنفع ضدي مجددا. أنا قادر على تتبعك هذه المرة. بالنظر إلى ظلك إنه أمامي مباشرة. قام حاكم العالم السفلي بتتبع ظل غوكو ليقوم بقراءة سرعته، ولكن يتفاجأ بأن غوكو أصبح خلفه وسدد إليه ضربة مباغتة. ويتفاجأ حاكم العالم السفلي لينظر مجددا إلى ظل غوكو الذي يتواجد أمامه، فيتفاجأ بضربة خلفية أخرى. ما الذي يحصل هنا يا ترى؟ كيف من المعقول أن يتحرك شخص كهذا بهذه السرعة؟ يبدو أنك اكتشفت الأمر أخيرا. بتتبع لظلي لن تكون قادرا على مجرد سرعتي في وضعيتي الحالية، فبدمج تحولي الجديد مع الغريزة لن تكون قادرا على فعل أي شيء حتى باستخدام قوتك الكاملة. لهذا استعدت على تذوق طعم الهزيمة. يتتبع جيرين وحاكم العالم السفلي ظل غوكو مجددا الذي يظهر أمامهما، لكن يتفاجئان بأن غوكو أصبح خلف الحاكم العالم السفلي بينما ظل غوكو ما زال ثابتا في الأمام. كيف حصل هذا؟ أنا الخدعة التي قام بها غوكو حاليا، هل هو وهم من نوع خاص؟ من المستحيل أن يكون وهما في هذه الظروف. هناك تفسير واحد فقط، وهو أن سون غوكو يتحرك بالفعل أسرع من تحركات ظلي. هذا في جزء من الثانية ظهر لنا أن الظل ثابت بينما غوكو غير مكانه بالفعل. سون غوكو حقا إنه يتحرك أسرع من ظلي. ليس هذا كل شيء، بل قوته زادت بكثير. يبدو أن قوته أعلى من قوة الحاكم. يبدأ غوكو بشرح هذا التحول الجديد، يخبرهم أنه عندما يدمج الغريزة مع كل حكام الخالصة ينتج عنها تحول خارق السرعة يسمى بظل الغريزة، وهذا التحول يجعل غوكو يتحرك أسرع من ظله بالفعل. وبينما غوكو يتكلم يقوم حاكم العالم السفلي بحركة مباغتة خبيثة، حيث أنه انتقل خلف غوكو وحاول نسخ تقنيته، لكن يتفاجأ أن غوكو خلفه ويركض نحو الأرض ويقوم بتسديد ضربات عنيفة ناحيته. هنا لا مفر من هجمات سون غوكو السريعة. أنا أخسر في معركة قوة. كيف من المعقول هذا؟ شخص وضيع مثله، كيف من المعقول يصبح في مثل هذه القوة؟ فجأة يتوقف غوكو عن شن الهجمات وينتقل آنيا بجانب جيرين ويطلب من العدو الانتقال بعيدا، وأنه سيعفو عنه إن لم يعد لأعماله الشريرة. لقد عادت طبيعة سون غوكو السيئة، لقد كانت هذه حركة غير حكيمة منه. هو الآن في وضع لا يسمح له بالمناقشة مع هذا العدو الخبيث. حاليا بدأ بابتلاء الكوكب بالكامل، ويا له سون غوكو غير قادر على التصدي له في هذه الحالة. لقد اندمج مع الكوكب بالضبط كما فعل مورو، ولكن في شكل مختلف، بحيث أنه اندمج مع الكوكب وعاد لشكله الأصلي ليحصل على حياة مثالية، بينما تبقى فقط من الكوكب سطحه. يغضب جيرين ويخبر غوكو أن كل هذا حصل بسببه، ويقول له أن يتركه الآن لينهي هذا الأمر، لكن غوكو يتراجع ويقول لجيرين أنا من بدأت هذا الأمر وعلي إنهاؤه هنا. لهذا يا جيرين أرجوك اتركني أقوم بإنهاء هذا الخصم في هذا المكان. لا يجيب جيرين على كلام غوكو ولا يكترث له، وينطلق محلقا بسرعته القصوى ناحية حاكم العالم السفلي، بينما يتجاهل غوكو أيضا ويتخطى جيرين في السرعة ويصل قبله، ولكن يتصدى له مع حاكم العالم السفلي بكلتا يديه ويرجعهما بقبضته إلى الخلف. ولكن قبل أن يعود مجددا لشن الهجوم يتفاجئان بأن مارغريتا تتدخل وتوقف كلاهما وينصدمان من تدخلها، ولكن في المقابل هناك شخص آخر يوقف حاكم العالم السفلي. من هو يا ترى؟ مارغريتا، إنه توقيت المثالي، لكن يبدو أني سبقتك بخطوة. يبدو أني وصلت قبلك. تنزعج مارغريتا من استهزائي بها وتخبر أن أسرع شخص في هذا الكون. لا تجعليني أضحك يا مارغريتا، فأنا من الأساس لست من هذا الكون. جيرين، هل كنت موجودا هنا؟ أنا لا أنتبه للضعفاء، لهذا لم أرك في البداية. أريد أن أقول لك أني سأعود قريبا وسأكمل ما بدأت. لقد قتلت مدربك في الماضي وأنت القادم مستقبلا، ولا تقلقوا لأنه قريبا سوف أعود مع الكثير من أبنائي في هذه المرة.
وبعد انتهاء المعركة تتصل مارغريتا بويس الذي يبدو أنه منزعج ويتكلم معها عبر الصولجان ويخبرها أنه كان يراقب المعركة ولا داعي للشرح في هذه الحالة. بعد مدة يصل ويس إلى الكون ال11 ويقوم بإعادة غوكو إلى الكون السابع مع تأنيبه كثيرا في الطريق. وصلنا إلى نهاية هذه القصة. إذا كنت جديد في القناة فلا تنسى الاشتراك الآن ولا تنسوا اللايك للمقطع لتتوصلوا دوما بجديد، ولا تجعلوا يومكم يمر من دون الصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم. أراكم في مقطع جديد وفي قصة جديدة ودمتم سالمين.